يا سلام. بتزبطها من فوق بشوية متومة، وبثلاث لغات سفاين تسوي 5 سندويشات من الدينارين. أول إشي بدنا سفاين الدجاج بنقطعهم شرائح. طبعا السفاين منظفات ومغسولات منيح، منقوعات بالليمون والخل والملح، وبهذا الشكل بدنا إياها. وهسا بدنا نتبلهم. بهارات السبعة، كاري، بابريكا مدخنة، كزبرة ناشفة، زنجبيل مطحون، وزيت نباتي، ونسينا الملح. ومنقلب المكونات كثير كويس مع بعض، نسكر عليهم نخليهم أقل إشي ساعة. وبالقلاية بدنا زيت نباتي، بننزل قطعة دجاج، بسم الله، بنفردهم مزبوط على القلاي، وبنسيبهم لما يتحمروا من تحت. وبعد ما اخذوا لون من تحت بنقلبهم. بنرجع نتركها على هذا الوجه 5 دقائق. وهسه بنبلش نقلب فيهم. وهيك بنكون خلصنا. هسه بنجيب الخبزة تبعتنا، بنحط المتومة، طبعا شغل البيت، والشاورما. يا سلام، حكاية حكاية. نزود شوية والمخلل ومنلفها وبنقسمها من النص، وبنفس القلاية اللي سوينا فيها بنحمر الشاورما. يا سلام. بتزبطها من فوق بشوية متومة، وبثلاث لغات سفاين تسوي 5 سندويشات من الدينارين. سمي بالله واسلخ ولا تسأل.